الشيء الثاني نبارك للأسياح وأهل الأسياح ونادي الأسياح والمحافظ وجميع الأعضاء والداعمين في هذا الفوز العظيم. ولولا ضيق الوقت بكتب أكثر مما كتبت، لكن الدعوة جت متأخرة ولا أقدر أتأخر عنكم. وأقول الشاعر أحيانا ما به شيء يخفاه، وأحيانا ما الشاعر أحيانا ما به شيء يخفاه، وأحيانا ما يدري وش اللي يقوله. أحيانا سنه تاجر ما لها شفاه، وأحيانا مثل اللي ما عنده سيولة. أحيانا سنه تاجر ما لها شفاه، وأحيانا مثل اللي ما عنده سيولة. تحاول الأيام تبحث خفاياه والضايقة حتى لو الناس حوله، لكن لمنه تلقافه ومعناه ما عاد ينظر في الزمان وميوله. يطرب على طرق الطرق المخلاه اللي يتهيض كل منطق جوله. يمدح على المعروف والناس يا ابن الناس دايم ملوله. بقول قول اول كلامي وبتلاه باللي يكفي عن كلامه فعوله. يا نادي الأسياح والله انك تحوز المجد وانك تطوله. صح بدنك، ارجو انكم تعذروني القصيده قصيره لضيق الوقت، لكن بعوضكم شيء ثاني.